بس الترند ده بروموتد يعني مدفوع يعني. ولد ما تقولش كده. لا هو فعلا الكابتن ماجد غطى على خطوط عنخ امون. أصغر لأكبر مسؤول في الدولة. الذرات الكبيرة الصغيرة ابو نضارة. اتفضل يا ابو نضارة اتفضل. شو كنت تقول؟ انا عايز شاي دوقتي عشان الشاي يعدل مزاجي يظبط اللي جاي ده شاي بصابون ده غالي ده ولا ايه؟ ولا حد تفلك فيه تفة؟ يا مساء الفل او صباح الفل، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين وبخير. رجعنا تاني في فيديو جديد كالعاده. انا عارف ان انا بقالي بتاع 3 ايام مش موجود. هفهمكم ليه. يعني انا مكان جديد فانا بحاول اظبط اوضب بعمل الكلام ده يعني عشان الموضوع يبقى احسن شويه لحد ما. فعشان كده غايب، غير طبعا ان انا مشغول بشغل شويه بسيطه مش كتير. يعني انا مش غايب عنكم ما تقلقوش. يعني النهارده 2/11 اليوم اللي بعد افتتاح المتحف المصري الكبير. طبعا انا عارف مين زعلان بس مش هقول لكم مين، انتوا تكتشفوا انتوا مع نفسكم. خشوا في الفيديو يلا بينا. بعد افتتاح المتحف المصري الكبير هتشوفوا قطعة أثرية معروضة داخل المتحف المصري الكبير. عمرها كام؟ نسمع التاريخ. زمانها 700 ألف سنة. ايش ايجيبت؟ انا رقم واحد في كوكب الارض. I'm the man up in this. I run shit here. You just live it. انا مش عربي، انا مصري. العرب هم ارض حجاز، لكن المصريين عندنا حضاره. اعظم حضاره على الارض، اعظم حضاره على الارض، اعظم حضاره على الارض. مش انا اللي بقول، تاريخها هي اللي بيقول مصر. انتوا مستنيين اقول حاجه؟ لا، بيقول لك في قطع اثريه بقى لها 700 الف سنه. انا هقول ايه؟ لا دي رساله لجميع الدول، مش شرط الدول العربيه بس، لا لجميع الدول عموما. يعني اللي مثلا بقى له 700 سنه واللي بقى له 1000 سنه واللي بقى له شكرا. اللي بعده. الأهرامات بنوها سنة 2600 قبل الميلاد، لكن الجاذبية اكتشفوها 1600 سنة بعد الميلاد. فكده المصريين كان عندهم وقت كافي، وقت بناء الأهرامات ما كان في جاذبية، فكل اللي بيعملوه إنه يشيلوا الحجار يرموه فوق لأنه ما في جاذبية ويبنوا الأهرامات، فمعناته ما في ألغاز في بناء الأهرامات. يا نهار ازرق على الرياكشن. احنا عملنا كده فعلا. احنا مشينا الحجره عملنا كده هوب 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 يلا ارمي ارمي ارمي. يا عم لغز ايه وبتاع يا جدع، بس بلاش كلام فاضي. انت صح يا اسطى. شفت الفلوس اللي اتدفعت عشان يغطوا على ترند المتحف المصري الكبير؟ ما شفتش؟ تعال. العالم كله بيتكلم عن افتتاح المتحف المصري الكبير، وان ازاي اعظم حضاره لاعظم بلد عملت اعظم متحف، وان هاشتاج المتحف المصري الكبير كان ترند رقم 1 على اكس. لكن واضح كده ان في حد ما كانش مبسوط بده، وظهر ترند موسم الرياض واجهه العالم الاولى للترفيه. يا نهار ازرق. ابو صور تركي الشوال. يا شوال الرز ايه؟ هدي صورم. انا قلت لك هدي صورمك شويه، مش عايز تهدي. اعمل لك يا جدعان خلاص بقى. يعني طبطبوا عليه يا جماعه. معلش شاطر جدع جدع. هو فعلا موسم غطى على المتحف صح. بس الترند ده بروموتد يعني مدفوع يعني. ولد ما تقولش كده. لا هو فعلا الكابتن ماجد غطى على خطوط عنخ امون. لا يكفي ان انا اقول لك ان في 79 دوله راحوا الافتتاح بتاع المتحف. كام دوله راحت عندك يا تركي البطيخ؟ اسمه ايه؟ الشوال الرز. لكن اول وتاني وتالت ترند عن المتحف المصري الكبير. المشكله ان في ناس فاكره ان هم بينافسونا، لكن المسافه بعيده قوي ما بيننا. كفايه ان مصر هي اول دوله في التاريخ وعندها اعظم حضاره في التاريخ ومستمره لحد دلوقتي. فيا جدعان احنا في حته تانية والله، وما بنقارنش باي حد. وعلى الفلوس دي والكام مليون دول وفروها والله يا جماعه. فانت بقى ايه رايك في حفله افتتاح المتحف المصري الكبير؟ لا ما عجبتني، ما كيفتني. انا احب اروح اتفرج على الكابتن ماجد. كابتن ماجد عاد اليكم من جديد. اما متحف مصر ايه بس يا جدع انت؟ هو مغطيين طبعا يعني كالعاده. يعني مش فاهم الموضوع. مش موضوع بين شعب وشعب. نو اطلاقا. احنا بنتكلم عن البطيخه الذي يعني تكون من فاهمين قصدي؟ وبقى يجي يطرش علينا ويقول لك احنا معلش. اللي عنده فعل على الارض موجود لا يتحدث كثيرا، واخد لي بالك. انما بقى الذرات الهراي اللي ما عندوش حاجه خالص، يعني بيحب يعمل من نفسه حاجه فما عندوش حاجه، فهيبيقعد يضايق في الكبير. واخد لي بالك. قبل أن أتكلم عن العلاقة التجارية اسمحوا لي أن نخرج عن النص شوي ونرجع للستينات والسبعينات، وارجع عندما كنت طالب في المدرسة. وأذكر كان أستاذي مصري، دكتورنا مصري، مهندسنا مصري،
العمالة أشقائنا مصريين. لم تقف على هذا، بل الثقافة، الأفلام مصرية، المسرحيات مصرية، الأغاني مصرية. مصر رسخت ثقافتها في أذهان كثير من السعوديين، ومن لا يشكر الناس لا يشكر الله. فمصر هي اللي علمتنا، وهي اللي طببتنا، وهي اللي ساهمت في بناء. يعني الراجل ده راجل محترم بيرد على تافه الشوال، هو ده اللقب اللي يستحقه حرفيا. ليه؟ لان هو بيقول لك المصريين عملوا لنا ايه، 90% مش عارف من الشعب المصري جاهل، واحنا عندنا نسبة الأمية مش عارف قليلة. يا حبيبي يا حبيبي، انت لما يبقى لحم كتفك ده من خير حد، انطر قبلكش، اسكت، واخد لي بالك، اسكت. عندك فلوس مصاري ملهاش لازمة، عندنا كنوز لا تقدر بثمن، واخد لي بالك. احنا من النوع اللي احنا ما نقدرش نبيع حاجة يعني تمنها عالي. يعني انت عارف، انت لو مصر حبت تبيع بس يعني، او تأجر يعني هقول لك قناع توت عنخ آمون اللي كله من الذهب لأي دولة بره، عارف انت، يعني بكل اللي عندك ده ما تجيش انت في الآخر، فاهمني، حتة لا رحت ولا جيت. تحية للعظام الكبار اللي فاهمين ان مصر أعظم دولة موجودة عندهم في المنطقة. تحية للكبار. يقول لك في واحد دخل قلعة في الهند لقى التمثال بتاعك يا حاج علي. والله يا ابني الحمد لله. ثواني يا ابني. هو قصده على بوزة. انتوا هتعملوا ايه في الراجل ده يا جدعان؟ هو راجل مبسوط ومنشكح على اخر. والله يا جدعان ده فضل ونعمة من ربنا. والله والله يا ابني، اي حته تروح هتلاقي، لازم تلاقي تمثال فيها. مش بفتكر بنفسي يا جماعه، من كتر عبقريه والناس بدات تحبني يا جماعه. تلاقوا تمثال في كل حته، الناس بداوا يحطوا التماثيل في الشوارع بتاعتي. طبعا الحمد لله بلا فخر، انا بفتكر بنفسي يا جماعه، ما يرضي الله. كده كده هم هناك مش فارق معاهم بيعبدوا اي حاجه، ممكن يعبدوا السنه المكسوره اللي عندك يا حاج عادي. ده ملحقش تقول حتى السلام عليكم. وديتها فين؟ زلطتها فين؟ الله يخرب بيت كده. 有没有2秒？太牛了，行不行？可以。 طب هي قالت له هنا والشفا ولا قالت له ايه بالظبط؟ يعني انا مش عارف. ده حتى ما لحقتش تسلم على بالعوم وهي نازله. ده اسرع من الكومبونيشن القعده. طيب ما شاء الله عليك، انت شفاطه. 来我这儿玩，你们什么都能看到。比如说，天天吃鸡蛋，里面都没黄，有没有黄？ ايه يا اخي يا اخي يا اخي، في حاجه اسمها مضغ، والله اخترعوها دي زمان. ده فيها مضغ ولا فيها حاجه خالص، البيضه بتنزل كلها في قلب المعده. طب انت كده شبعت ولا انت قلت الحمد لله، ولا انت عندك برضه نفس الكلام؟ طب ايه طيب يعني، الله يكون في عون المعده بصراحه. أصغر لأكبر مسؤول في الدولة. الذرات الكبيره الصغيره ابو نضاره. اتفضل يا ابو نضاره اتفرج. شو كنت تقول؟ كلهم بدون استثناء، مش بقول لك واحد أو اتنين، كلهم بدون استثناء بيتكلموا أكتر من لغة. طب يا حبيبي ايه المشكله؟ هو حد قال لك ان احنا عندنا هنا المسؤولين ما بيعرفوش يتكلموا اكتر من لغه ولا ايه؟ ها بلاش. شفت انت اللي هم بتوع الانيميشن الموجودين في شرم الشيخ والاماكن دي؟ هات لي وزير أو مسؤول عندك في بلدك بيتكلم لغة غير لغة بلدك. انت يا ابني انت في ايه يا حبيبي؟ هو اساسا لا مؤاخذه يعني، هو لو وزير ما يعرفش يتكلم لغه تانية غير لغه بلده ما يلزمناش، لان هو لازم يكون قاعد الند بالند مع البني ادم اللي يتكلم معاه، يبقى فاهم هو بيقول ايه والتاني يرد عليه، انما مش قاعد جنبي شيء مترجم. لكن اكيد انا مثلا مش هبقى قاعد مثلا حافظ كل لغات العالم، يعني مفيش حد كده في الدنيا، وانا اتحداك تجيب لي حد كده، فاهمني؟ أصغر لأكبر مسؤول فيها، وكل وزرائها كل القادة بيتكلموا أكتر من لغة، وبالأخص الإنجليش. ازي حضرتك؟ كل سنه وحضرتك طيب. ممكن نشتري منك حاجه، اي حاجه يعني، اعتبرني سايح ايطالي مثلا. تمام. حضرتك لو عدى سائح ايطالي بنقول له la collana voi €1 senza guadagni solo €1, 1, 2, 3 scaravite che il caria solo €1, in americano $2 perché americano è troppo caro, italiano senza guadagni solo €1, 20 egiziani. Questa ossa di cammello, egiziani mangia cammello, ho comprato ossa collanina, italiano mangia maiale, hanno comprato collana egiziani forbo sicuro. ما شاء الله، انا متهيألي حضرتك احسن من باولو مالديني. Grazie. طب لو انا روسي مثلا؟ انا بقى اتحداك تجيب لي مواطن واحد بيشتغل في السياحه بيتكلم كده.
زرات باشا، خليك في كوزك لما نعوزك، تمام؟ عشان بيطلع يقول لك انا مصر بلدي. مصر مش بلدك يا حبيبي، انت قاعد في مصر؟ لا. طب مصر بلدك من انهي داهيه؟ هو اي واحد لا مؤاخذه معاه بطاقه ولا معاه بتاع يبقى هو مصري؟ لا يا حبيبي، لا يا بابا. Друзі Скарабій камен хочет 2 доллара. 2 доллара 35 фунтов, 25 гривен, 400 тенге. 1, 2, 6 Скарабій сколько стоит? 2 доллара. ما تتعبش حالك يا حاج، ما تتعبش حالك يعني. خلاص خلاص، هي غلطة كده معروفه اصلا. انت ممكن تقعد تبص له 7 لغات. فانت قول لي انت يا ابو نظاره، تعرف تتكلم كيدي ولا ما تعرفش؟ وردي واضح عشان بس الناس اللي بتيجي زعلانه في الكومنتات. ردي واضح، انا برد على هذا الشيء، تمام؟ ما بردش على الشعب كله على راسي من فوق اخوانا، لكن هذا لازم يعرف حدوده. انا عايز شاي دلوقتي عشان الشاي يعدل المزاج يظبط اللي جايبه. ده شاي بصابون ده غالي ده ولا ايه؟ ولا حد تفلك فيه تفه؟ المصريين حيفتتحوا أكبر متحف في العالم. تخيل هذا المتحف فيه أكثر من 100,000 قطعة أثرية. أنا أعرف شعوب فيها 100,000 بشر، 100,000 قطعة أثرية هذه ما حصلت. وبلس عليه ان في عندنا بره في دول اجنبيه اثار لمصر، اوكي؟ باريس وبريطانيا، وفي دول تانية طبعا ناس سارقينهم بقى واخدينهم. حاجه رشيد طبعا المسروق موجود في لندن. يعني عندنا تلت اثار العالم، مديلهم شويه، يلا افرح يلا. أنا أحس إنه الناس زمان كانوا يودوا آثارهم على مصر لأنه مش طبيعي. هناك دول لا تمتلك حتى عشرات القطع الأثرية، تقوم مصر تقول لك لا أنا حأقفل ملفات العالم كله وخذ لك 100,000 قطعة يا باشا. مش بس 100,000 قطعه، عندك كل قطعه بتحكي تاريخ. انت ما سمعتش اول واحد قال لك ايه؟ في قطعه اثريه بقالها اكتر من 700,000 سنه. الناس بتحدفني بالطوب عشان الورده تجع، بس مش هتجع. لا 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 لا، بيحدفوك بالطوب علشان انت مثمر، يعني انت شجره، فالشجره مثمره. ده الطوب ده باخده وابني بيه باستقبالي او مشوار الفني. انت عندكم بتقولوا تحدفني؟ لا هو تقريبا كده بعد دي كده هوت ناس بتحدفك بالطوب عشان صف سنانك يقع، مش الورده تقع. جاهز يا عم ابو حسن؟ ضغطه خفيفه بنريح ظهرك. بسم الله. يا ساتر يا عم، سامحني انت بخير؟ ثواني اتصل. اكيد ده مستحيل اصلا. يا لهوي ده بطاطا يا جدع، يا لهوي ده مثلا واحد رايح عنده غضروف مثلا ظهره وجعه يقول له بس انا اعمل لك علاج ما حصلش من 30 40 سنه، خد بقى. لسه جاي من مستشفى لالا وبقول لك انا هاكل الفينو بتاع الحاج علي بالجبنه وهقول له الفرقله. هو ليه؟ هو كان انا سمعت ان هو كان تعبان في المستشفى. ومين لالا دي؟ ولا انا سامع غلط؟ وبعدين فار من كروان، الاثنين يعني نفس الجينات، مش فارقه كتير. الله طعمه جميل. انت يا حاج علي. يا حبيبتي عامله ايه؟ اخبارك ايه؟ انا هجيلك واجيب لك الشوكولاته والفينو واللانشو، ما تقلقيش. يا بابا الحق يا بابا، انت اكلت الفينو؟ فينو ايه؟ الفينو اللي انت عامله سندوتش على الغساله. السندوتشات بتتعمل على الغساله؟ يعني كان على ايام بتعمل على رخامه عادي. مين اللي كاله؟ ما اعرفش، لقيته متاكل. انا رايح اجيبه لك لقيته متاكل والله. يمكن الغساله وهي بتلف لفه قطمت منه قطمه، قالش رخيص عارف. ازاي؟ ما اعرفش بقى. ولا انت اللي كلت؟ بتقولي ما اكلتش حاجه والله يا بابا. الفار ياكل ايوه في فار في المطبخ، وانت عارف ان احنا ما طلعناش الفار. ده انت الفار يخش عندك يا كروان يجوع، ده تلاقيه مات في اي حته يا كروان. ازاي هاكل فينو ازاي والجبنه؟ ما اعرفش بقى، انت بتسالني انا؟ روح اسال الناس اللي عاملين لك تمثال في الهند يا حاج. كده الرساله الثانيه والرساله المهمه جدا نفقتنا كتير، ودي اسمعوا منين الان. ايه بتقول يا حاج؟ رساله مهمه ان دين الان. اوكي ايه بقى الرساله المهمه؟ قبل كده بيقولوها الناس الاخرين، لكن اسمعوا منين الان. احنا اي طياره تقوم من اي مطار من دوله مجاوره، اي طياره تسقط، تضرب، تقتل اي مسيره بتقوم من اي مطار، هدف مشروع. هدف مشروع. خاف يا عيد، خاف يا طياره مجهوله، خافوا يا جماعه، خافوا. ما بيخوفش والله. يعني كان في زمان عندنا كرتون كده، مش عارف الناس عارفاه ولا لا، اللي هي قصص الانبياء بالصلصال. فتحس شعره كده مع الدقن، كان يعني بيفكرني بحد كده في الكرتون ده، وطريقه كلامه تضحك قوي. ده ازاي هيبقى مثلا ليه سلطه؟ ده سلطه خالص، ده بابا غنوج بالشاي بلبن اللي هو لابسه ده. ونحن متأكدين نكون متأكدين طبعا. يا اخي بس انت احفظ الكلام كويس واطلع قوله وان شاء الله تبقى كويس وزي الفل، ما تقلقش مش هنعمل لك حاجه. عملنا له ايه اللي حصل؟ قعد خازوق؟ لا لسه الخازوق لسه ما جاش. خير ان شاء الله، بالهنا والشفا يا توتي فروتي. لو ما متأكدين ما هنقول الكلام ده. اي طياره اي مسيره تقوم من المطار بيقول لنا هدف مشروع.
احنا مرعوبين. انا عايز اقول لك احنا ميتين في جلدنا يا اخي. مرعوب لدرجه ان انا يعني بفكر دلوقتي اقوم اكل اي حاجه عشان جعان. تخيل نقوم ناكل اي حاجه على السريع. خلي بالك. طب انت مزنوق؟ طيب انت قافل رجلك كده ليه؟ يعني ده اكيد واحد مزنوق ومش عايزه تنزل فعامل كده. اول مره اشوف واحد بيموت مقرفص. عظمه يا اسطى. الله الله، ايه الحلاوه دي؟ هو في ايه يا جدعان؟ إيه دي الاذاعه المدرسيه؟ مش كانوا الصبح بيقولوا نشيد المدرسه والدنيا الحلوه دي وظهر مدرسه انتباه وصفا والحاجات ديت، ولا اتلغت وبقت ايه يا جدعان؟ رايحين نتخانق ورايحين نعلم العيال وبعدين لسه ده هتفضل قاعده بيه في الفصل؟ يا جدعان ايه ده؟ شفت الفلوس اللي اتدفعت عشان يغطوا على ترند المتحف المصري الكبير؟ يا عم شوفنا وعرفنا. والله يا الشوال كنت جايب لك هنا كوم، بس يعني للاسف عندك توتي فروتي حموتي خدته، فاهمني؟ يعني كان عنده تسلخات رهيبه. انا حتى دهنت له تسلخ، يا لهوي متسلخ من كل حته مسلخ. يلا معلش بقى، اصل عملنا معاه الواجب وزياده. لسه زياده ما جاتش، قريب هتيجي. هقول لكم على حاجة سر، والله العظيم من مجرد كلام أبدا. أنا بشم ريحة جوزي لحد الآن، والله العظيم أنا بشم ريحته لحد الآن كأنها جوه مطبخ، بس ما برضاش أقولها. طلع تقول لنا احنا بقى، وهو لما يجي يتفرج على الفيديو يعني مش عارف بقى رد فعله هيبقى عامل ازاي. دي سفاله وقله ادب وعدم احترام الخصوصيه وعدم احترام البيت اللي انت قاعده فيه. اللي زي دي بقى يا جدعان المفروض اساسا، يعني مش عايز اقول كلمه الله يسهلها بجد والله يا رب يشوف الستوري، بس أنا بشم ريحته كأنها جوه مطبخ قعدت فترة كانت ريحة جلده، تخيلين؟ وعايزة أقول لكم إن أشرف نضيف جدا. طب انت لما تطلعي تقولي كده مثلا الناس مستنيين منها رد فعل يبقى عامل ازاي؟ اشرف جوزك ده اللي انت بتقولي عليه ان هو نضيف جدا، لما يسمع فيديو زي ده تفتكري هو هيقول مراتي محترمه مراتي كويسه، ولا هيقول ايه؟ بعيد يطلقك. وعلى فكره لو عمل كده ما حدش هيقدر يلومه، لان هو صح، لان هو جاب واحده ما تعرفش يعني ايه عشره ويعني ايه بيت وحرمه بيت. اللي بعده بلا شرف. الذي وقف إلى جانب الشعب الأماراتي منذ تأسيس دولته لن ينسى أن تلك الدولة كانت في طليعة من تنكروا لهذا الإحسان وتآمروا على وحدة السودان واستقراره ونكصوا على مبادئ الإخاء ومقابلة الإحسان بالإحسان. ستظل الإمارات في ذاكرة شعبنا رمزا للخيانة السياسية والانحراف الأخلاقي ومصفة عار لا تمحوها كل مساحيق التجميل ولا حملات العلاقات العامة. ختاما السيد الرئيس، إن ممثل الأمارات مكانه ليس تحت هذه القبة في صفوف الميليشيا الإجرامية التي مولتها بلادي ترتكب الجرائم ضد المدنيين. هي كلمه قويه بصراحه، بس هي الفكره ليه بيعملوا كده؟ ليه الامارات العربيه الشقيقه بتعمل كده؟ ما عنديش اجابه غير ان هي عايزه تحط ايديها على منجم الدهب. بس انتوا عارفين انتوا في رقبتكم كام واحد مات؟ طبعا انا ما بتكلمش على الشعب يا جماعه. بص، الشعب مالهاش دعوه، تمام؟ الشعب هو ملوش دعوه، هو مش في ايده ان هو يمنع او يعمل، مش في ايده. انا بتكلم على القيادات يعني بشكل عام. النهارده الطيران المجهول في السودان يسيطر على سماء مدينة الفاشر اللي كان بيسيطر عليها جماعة حمدية المهلبية الدعم الكويتلي. انا لسه مخلص الفيديو بتاعه، مش هو قاعد يقول لك اي طيران مش عارف مجهول هدف مشروع وقعد يحزق كده. طب ما في ايه اللي حصل؟ اتنكب على وشه ولا ايه؟ خد بالقلم. وطبعا كلنا عارفين الطيران المجهول ده يبقى مين. مليون تحية للطيران المصري. لا ده تلاقينا بس احنا اي حد من عندنا كده يعني عمل عليه بي من فوق، افتكر ان في حد بيضربه ولا حاجه، على كده غرقونا. ايه ده؟ ضربونا. مش جديده يعني على مصر. يعني مصر عظمه تقيله قوي والله. بص مهما حاولوا ان هم يقللوا منها كعبها عالي على الكل. مصر بلد الامن والامان والسلام. هل ده كلام حقيقي؟ دايما بسأل نفسي، ولا بيقولوه لنا في المدارس بس عشان نحس بالقومية بقى والاعتزاز؟ والله مصر انا عايش فيها وبقول لك مصر من احلى واعظم وانظف واجمل بلاد العالم، وده رايي الشخصي. دولتي وافتخر بيها يا جماعه. دولتي في غلاء، في حاجات على الكل، بس كدوله لا يا باشا.
هل من منافس لشوية خنافس؟ مفيش. مهما حاولوا يوقعوا بين طائفة وطائفة، انسى انسى. من شهرين كنت في اوبر، انا عايشه في امريكا، اوكي. فاللي بيوصلني راجل كبير في السن كده، طلع دكتور جامعي متقاعد. بدأنا ندردش مع بعض. طبعا تاني حاجه بقولها بعد اسمي على طول ان انا مصريه، يعني انا فخوره دايما بجنسيتي. فقال لي انا منبهر جدا بمصر، فانا متعوده الانبهار بمصر عشان الاهرامات والحاجات ثقافتنا يعني. فقال لي لا، مش ده اللي بيبهرني في مصر. انترستنج، ايه اللي بيبهرك في مصر؟ قال لي كده بالظبط يعني، قال لي تعرفي انه مصر is the land of refuge and security؟ قلت له ايه؟ يعني فيما معناه الترجمه هي مصر هي بلد الملجأ والامان. قلت له ليه؟ طبعا انا عارفه، يعني انا متربيه بسمع الكلمه دي، بس انا عايزه اسمع منه. قال لي انا مهتم جدا بالاديان، وفي الاسلام والمسيحيه واليهوديه بلاقي انه كل رسول او كل شخص بتحصل له ازمه، مشكله، مأزق، الرب بيقول له اتجه لمصر هتلاقي فيها الامان اللي انت عايزه. قال لي عندك سيدنا ابراهيم لما حصل مجاعه اتجه لمصر، عندك سيدنا يوسف لما خانوه اعز اللي ليه اخواته اتجه لمصر وبقى عزيز مصر. السيد المسيح، السيده مريم، وبدا يحط لي لسته. قال لي باختلاف مين اللي بيتكلم، باختلاف مين اللسان، مين اللي بيحكي قصه، هي مصر هي دايما المكان اللي بينتهي فيه تلاقي فيه الامان اللي انت محتاجاه. قال لي هم حتى مش بيروحوها كدعوه، هم بيروحوها لاجئين للسلام، بيلاقوه في مصر. فاي دي حاجه انا بنبهر بيها جدا. طبعا انا اتفاجئت جدا بالكلام ان هو مش جاي على لسان حد منك، يعني هو مش قالك خالص بمصري، مش هيجاملني يعني. فالنهارده في افتتاح المتحف لما عرضوا كلمه ذا لاند اوف بيس، ارض السلام، اشعرت جدا وافتكرت كلام الشخص ده، وحاسس ان هو لا، هو مش كلام مدرسه، هو فعلا مصر بلد الامن والامان. احنا لحد دلوقتي من الاف السنين، من 7000 سنه كانت مصر بتدي الامان، لحد 2025 دي مصر هي بجد ملجأ للامان. حسيت بجد ان انا فخوره جدا ان انا مصريه، وافضل طول عمري فخوره ان انا مصريه. وفعلا ادخلوها بسلام امنين. عمرنا ما كان في عندنا شعارات وان مصر بلد الامن والامان وكده وخلاص. لا لا لا، ربنا قال لك ادخلوها امنين. في بلد تانية في الدنيا مكتوب ادخلوها امنين او مذكور في القران. دور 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 درجه بطيخ، دور. لو تطلع لنتيجه قول لي. في واحد هيجي يقول لي في الكومنت طب انت ليه بتقول كده وبتعمل كده، انت بتعمل مش عارف ايه. يا باشا هو انا اللي بقول ولا هو اللي بيقول؟ مش هو اللي نكش فينا، نكشت فينا، استحمل بقى، استحمل، خد بقى على دماغك. يا سلام، بس كده. لما يبقى عندك معلم وعندك صبي، والصبي يحب ان هو يعلم على المعلم، مش هيعرف، لان المعلم هيفضل طول عمره معلم والصبي هيفضل طول عمره صبي. فالبطيخ صبي فاهمني؟ ده بجد يا جدعان دوت ولا ايه؟ المره اللي فاتت ما صدقتش، بس ضحكنا مع بعض وهزرنا، بس ده بجد. لو مكتوب حضرت 7000 يوم، انا في الاول وفي الاخر يا جدعان ان هي اختلاف ثقافات يعني انا مش فارق معانا هم عندهم ايه واحنا عندنا ايه والكلام ده كله، هي مش فارقه كتير عموما يعني. بس تعالى هنا قول لي يا البطيخ، ما هي دوله العالم؟ جدع، الذهب، صح؟ تخيل بقى القدماء المصريين توابتهم معموله من ذهب، قناعاتهم موجوده من ذهب، الاواني من ذهب، كل الحاجات دي معروضه في المتحف المصري الكبير الذي تم افتتاحه يوم 1/11 اللي هو امبارح 2025. ليست بعملة البنك نود، فاهمني؟ فهذه الأوراق لا تعني شيء، لكن عملة العالم هي الذهب المعترف به، واحنا أجدادنا سايبين لنا ورث لا يقدر بمال، كله من ذهب، وما عندناش حجارة وخشب، لا يعني حتى الآثار اللي موجودة معمولة من الجرانيت وليس من طوب وحجارة. اوكي، هات لنا فنان عندكم، ده البطيخ عمل نفس اللي عندنا ده، وتعالى يا عم بعد كده واحد لواحد ونشوف الدنيا دي فيها ايه، فاهمني؟ من غير كده ما نسمعش خشمك يتكلم. لا تثرثر ايها البطيخ. والتحية خاصة لأبطال معركة جبل موية الأوفياء، الأسود اللي استشهدوا غدرا وضربوا غدرا من دولة مصر بالطيران المصري الغادر، ودي تشبه معركة كرر الأولى. ليه تبكي في الزاوية الآن يا أيها التوتي فروتي؟ ليه يا حبيبي؟ إيه؟ والجبل اسمه جبل إيه؟ جبل بري. رأيي يا حميتي، في حد اسمه حميتي اليومين دول؟ إيه حميتي ده؟ رأيي يا خلفوط تروح تتعلم اللغة العربية وتعالى تتكلم معانا.
تمام، بدل ما انت بتتك على الايه وتون والحاجات دي. تمام، توكل على الله. وكل الدعم طبعا للجيش السوداني والجيش المصري، ودعسا على هذه النمل والحشرات والذباب. الله يحرقكم وينتقم منكم في اللي انتم عملتوه في السودانيين، اخواتنا وحبايبنا واشقائنا الدول المجاوره طبعا. بس كده يا جدعان، احلى مسا عليكم واشوفكم على خير. سلام.